اليوم قدمت اعتذارك عن الكلمة اللي قلتها في مؤتمر لجنة توثيق البطولات، والاعتذار من شيء من الكبار. بصراحة إذا استمر هذا السخط من الأندية الكبار حول نتائج اللجنة، هل راح ترفض اعتماد نتائجها؟ أول شيء احنا يعني أنا أحس إنه في سوء فهم كبير. ما في رفض لأي بطولة ولا استبعاد لأي بطولة، في تصنيف البطولات. البطولات مفروض يعني يكون، يعني ما هو معقول مثلا يعني خلينا نقول مثلا الآن في نادي مثلا في السعودية يعتز إنه مثلا عدد بطولاته خلينا نقول 10 بطولات. لو مثلا جاء نادي مجاور وعمل 10 بطولات ودية في السنة في أو 15 بطولة، دعا لها فريقين في فريقين وفاز فيها كلها، ويقول انا بطولتي يعني لازم يكون في تنظيم لهذا الموضوع. كل اللي عملناه ان عملنا تصنيف الف ووضعنا معايير قاسيه الالف وباء، وعملنا معايير اقل قسوه، ولم نتطرق الى بطولات سي. انا متاكد لما تنتهي البطولات A وبي وسي تجد جميع الانديه السعوديه جميع بطولاتها موجوده، لكن لابد يكون في معيار، والمعايير هذه موجوده، واللي عنده اعتراض عليها يقدم. لكن هي يعني معايير منطقيه. هل يعني انها تكون على النطاق الجغرافي الاوسع، انها تكون الدرجه الاعلى، انها تكون بطوله رسميه ما هي بطوله وديه، يعني اشياء يعني بالمنطق ممكن اي واحد ياتي فيها. طيب، كلام الرئيس العام للهيئة الرياضية واضح. لحظة قبل ما أنا عندي سؤال مهم جدا. ايه، لمن للجميع. ايوه، اللجنة هذه وش مسماها؟ لجنة التوثيق. فريق توثيق تاريخ الرياضة السعودية. فريق توثيق ولا فريق تصنيف؟ توثيق. التوثيق ايش معناه؟ فهموني يا جماعة، أنا يمكن ما أفهم. توثيق البطولات أيوة. معناته أن في بطولة لعبت وهذه نتائجها هي فعلا لعبت ولا ما لعبت؟ يا جماعة أنا صحوا لي. كلامك صح. طيب، هل قالوا اللجنة هذه لجنة تصنيف؟ احنا اللي شفناه تصنيف. صحح لي. الأمير الآن اعترف فيها، قال احنا طيب. صنفنا. أنت الآن هذه لجنة توثيق. التوثيق اللي أنا أعرفه. صح كلامك. بعدين حتى الأمير ايش قاعد يقول؟ احنا عملنا واحنا عملنا أكثر قسوة وأقل. فالأمير عبد الله هو موجود في اللجنة ولا هي لجنة مستقلة؟ هذه لجنة متعصبة. هذه لجنة متعصبة يقودها شخص متعصب. مثل هذول هم اللي يسوون التناحر في الإعلام الرياضي. هذول هم اللي يقودون للتناحر. اللي سوت اللجنة هذا جريمة في حق الأندية. جميل. جريمة. حلو. جريمة في حق تاريخ الأندية. وأنا أوجه نداء لأي شخصية رياضية مسؤولة عن الأندية، وبالذات النصر، الاتحاد، الأهلي، الاتفاق، الشباب اللي يقولون حنا ظلمنا. سكوتكم عن هذه الجريمة نقطة سوداء في تاريخ كل شخصية اعتبارية وشخصية شرفية في تاريخ هذا النادي. طيب لا طيب. مثال مع احترامي لك. أنا أقول لك كل العالم. كل العالم. طب خلينا نتكلم الآن في البداية قبل ما ندخل للأرقام. حكاية احتجاجات الأندية مو احتجاجات الأندية على التصنيف فقط، احتجاجات الأندية على الأرقام غيبت. أنا ما علي، ما عندي قضية. زي ما قلت في البداية، يفترض إنه الأندية اللي بينتخي فيها أخونا عبد العزيز هي من يدافع عن حقوقها. أحمد عيد رئيس الاتحاد السعودي لكرة القدم ولا لا؟ أكيد طبعا. قريت تصريحه؟ شفت التصريح واعتذاره؟ شفت. طيب هذه واحدة. اثنين، عندما نتكلم ولما قالوا إنه إيش التوثيق تحايل في مسمى، تحايل في مسمى تاريخ الرياضة السعودية. أيوه. ما ظهر إلا وهي كلها الهدف منها فقط لا غير القدم. إبرازها الآن شرعنتها تحت مظلة تاريخ. هو كان بإمكان طيب. الأمير عبد الرحمن مساعد يقول لجنة توثيق بطولات القدم، لكن ما يقدر لأن بطولات القدم تبع الاتحاد. طيب. حتى يشرعن هذه اللجنة، خلينا نتكمل، حتى يعطيها هوية رسمية، قال توثيق تاريخ الرياضة السعودية. طيب. فبالتالي أعتقد أن الجدل اللي صار اليوم في الوسط الرياضي كان استفتاء على اللجنة. اليوم قدمت اعتذارك عن الكلمة اللي قلتها في مؤتمر لجنة توثيق البطولات، والاعتذار من شيء من الكبار. بصراحة إذا استمر هذا السخط من الأندية الكبار حول نتائج اللجنة، هل راح ترفض اعتماد نتائجها؟ اول شيء احنا يعني انا احس انه في سوء فهم كبير. ما في رفض لاي بطوله ولا استبعاد لاي بطوله، في تصنيف البطولات. البطولات مفروض يعني يكون، يعني ما هو معقول مثلا يعني خلينا نقول مثلا الان في نادي مثلا في السعوديه يعتز انه مثلا عدد بطولاته خلينا نقول 10 بطولات. لو مثلا جاء نادي مجاور وعمل 10 بطولات وديه في السنه في او 15 بطوله، دعا لها فريقين
فريقين وفاز فيها كلها، ويقول انا بطولتي يعني لازم يكون في تنظيم لهذا الموضوع. كل اللي عملناه ان عملنا تصنيف الف ووضعنا معايير اكثر قسوه واقل. فالامير عبد الله هو موجود في اللجنه ولا هي لجنه مستقله؟ هذه لجنة متعصبة، هذه لجنة متعصبة يقودها شخص متعصب. مثل هذول هم اللي يسوون التناحر في الإعلام الرياضي، هذول هم اللي يقودون للتناحر. اللي سوت اللجنة هذا جريمة في حق الأندية. جميل. جريمة. حلو. جريمة في حق تاريخ الأندية. وأنا أوجه نداء لأي شخصية رياضية مسؤولة عن الأندية، وبالذات النصر، الاتحاد، الأهلي، الاتفاق، الشباب اللي يقولون حنا ظلمنا. جهة التوثيق. فريق توثيق التاريخ، تاريخ الرياضة السعودية. فريق توثيق ولا فريق تصنيف؟ توثيق. التوثيق ايش معناه؟ فهموني يا جماعة، أنا يمكن ما أفهم. توثيق البطولات أيوة. معناته أن في بطولة لعبت وهذه نتائجها، هي فعلا لعبت ولا ما لعبت؟ يا جماعة صحوا لي. كلامك صح. طيب هل قالوا اللجنة هذه لجنة تصنيف؟ احنا اللي شفناها تصنيف. صحح لي. الأمير الآن اعترف فيها، قال طيب. احنا صنفنا. أنت الآن هذه لجنة توثيق. التوثيق اللي أنا أعرفه صح كلامك. بعدين حتى الامير ايش قاعد يقول؟ احنا عملنا واحنا عملنا سكوتكم عن هذه الجريمة نقطة سوداء في تاريخ كل شخصية اعتبارية وشخصية شرفية في تاريخ هذا النادي. طيب لا طيب. مثال مع احترامي لك أنا أقول لك كل صادق. كل العالم كل العالم. طب خلينا نتكلم الآن في مو البداية بس إحنا. قبل ما ندخل للأرقام. حكاية احتجاجات الأندية مو احتجاجات الأندية على التصنيف فقط، احتجاجات الأندية على أرقام غيبت. أنا ما علي، ما عندي قضية. زي ما قلت في البداية، يفترض إنه الأندية اللي بينتخي فيها أخونا عبد العزيز هي من يدافع عن حقوقها. أحمد عيد رئيس الاتحاد السعودي لكرة القدم ولا لا؟ أكيد طبعا. قريت تصريحه؟ شفت التصريح واعتذاره؟ شفت. طيب قاسية الألف وباء، وعملنا معايير أقل قسوة ولم نتطرق إلى بطولات سي. أنا متأكد لما تنتهي البطولات A وB وC تجد جميع الأندية السعودية جميع بطولاتها موجودة، لكن لابد يكون في معيار، والمعايير هذه موجودة، واللي عنده اعتراض عليها يقدم. لكن هي يعني معايير منطقية. هل يعني انها تكون على النطاق الجغرافي الأوسع، انها تكون الدرجة الأعلى، انها تكون بطولة رسمية ما هي بطولة ودية، يعني أشياء يعني بالمنطق ممكن أي واحد يأتي فيها. طيب كلام الرئيس العام للهيئة الرياضية واضح. لحظة قبل ما أنا عندي سؤال مهم جدا. إيه لمن لي؟ للجميع. أيوه. اللجنة هذه وش مسماها؟